السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله نلقاكم غاية، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم وصفه تاع المملحه، قد ما نشكرها وقليل. الشيره تجربوها ما تدموش، تجي خفيفة روعه رمضان ان شاء الله يدخل علينا بالصحة. هنايا نولوا للوصفه تاعنا. رانا درنا كاس تاع حليب دافي مع مغرف كبيرة تاع سكر، مغرف كبيرة تاني تاع خمارة الخبز، لازم تاني تكون جديدة، ونديرو تاني ربع كاس تاع الزيت، ونخلطوا كل شيء. المقادير تاعنا هذه ما نخلوها لا تخمر خمره الاولى ونزيدوا الزوجة، هذا كل شيء خلط وخليها تخمر وتبدي تخدمي في صوالحك. كيما زدنا هنايا زدنا حبه تاع البيض ومغرف تاع صغيرة تاع الملح، وخلطنا كل شيء. ودروك رانا نلمو بالفرينه. هنا الفرينة ديريها بالتدريج باش هكا ما تيبسيهاش، العجينة تاعك تكون مطريه ما تكون ناشفة. اللي وصلت معايا حتى لهنايا ما تنسينيش ديري لي اشتراك و j'aime الفيديو وتبارطاجي حبيبتي ال maximum مع حباباتك ومع خواتاتك، ما تنسينيش باش هكا تعمل فائدة، même تاني القناة تاعنا تاني تكبر. انا دروك جبت لكم رمضان وجيت نجري، راني سابقه الوقت تاعي، بصح معليش. المهم حنايا نحتفظوا ب les recettes تاوعنا باش هكا ما يتلفوناش، و même تاني الواحد يجربها هكا باش كاع الا دار عرضه ولا دار يكون يعرف كيش يمشي العرضة تاعه ويعرف شا غادي يدير في هذيك العرضة وما يتحشمش les recettes تاوعنا. نروحو هنايا la farce تاعنا. درت بصله كاريات كما راكي تشوفي، درتها في شوية تاع الزيت قليتها، وزدت لها هنايا الكفتة تاع الدجاج، درت لها التوابل تاعها، الملح الكمون والكركم، ودرت لها شوية فلفل الكحل وخليتها تتقلى كما كتشوفي. هنا كنت نخدم غير بيد وحده ونصور تاني بيد. المهم راه كيما راكي تشوفي راني مدابزه مع هذيك المقله. هنايا درت مغرف تاع فرينه، مغرف كبيرة، وخليتها تتحمص على جهة. من بعد كينا خلطتها في هذيك من بعد خلطتها في هذيك الكفتة وزدت لها شوية حليب قد نص كاس، ومن بعد زدت لها تاني زوج مغارف تاع فرماج. هنايا الفرماج نتيا حره على حساب مقدورك، même تاني la farce على حساب مقدورك، كل واحد على حساب ما يبغي يعمر المملحات تاعه. وهنايا نروحو نعاودو نولو للعجينه تاعنا. هنا راهي خمرت لي كيما راكي تشوفي فيها، درت لها هنايا الفرينة ونبقى نورق فيها. قبل ما نورقها راني قسمتها على زوج. هنايا درتها كويره الاولى نورقها حتى لي تولي رقيقه، ماشي رقيقه رقيقه بزاف وماشي تاني غليظة، شوية شوية حليها كاع كيما دارت. ومن بعد كينا جيبي الطابع تاعك وبديت تطبعي على حساب ال moule اللي بغيتي، تبغي كبير تبغي صغير. انا درته هنايا في ال moyen. من بعد كينا بانت لي غادي نطول بزاف، روحت عاود تاني كبرت ال moule باش هكا نسهل على روحي. و même تاني هذه الكمية تخرج لك كمية كبيرة، زعما توالم هذه للعائلة، توالم زعما تبغي ديري عرضه ولا تخرجي برا ولا كي قالك تكفيك وتوفي لك. ديريها كيما راكي تشوفي. دروك هنا عمرت la farce تاعي في وسط هذوك ال moule تاعنا اللي درته دويره، ومن بعد كينا بديت نبلح فيها مثلثات كيما راكي تشوفي، راني نشد فيها ونبلح فيها بصباعي. هنايا الشيرات من بعد كينا نروح ندير لها البيض، نمسحها بال pinceau، من بعد نديرها في la chapelure. تبغي تكملي كاع الحبات تاوعك في هذاك البيض ومن بعد la chapelure توجديهم كاع في plat، من بعد تبدي تقلي. كيما تقدري ديري كل حبه واللي تخدميها تقليها، بصح انا je préfère ما ديريش هذيك الطريقة على خاطر راهي تغلبك، parce que راهي بالخف تتحمر بالخف طيب، وانتيا ديري على حساب ما بغيتي. انا هنايا حتى كملتهم كاع عاد كينا باش بديت نقلي فيه. من بعد في هذه المقله درنا شوية زيت خليته يحمى. شيرات هنايا ماشي يكون يحامي يطبخ، يكون في ال moyen شوية شوية، ما تخليهش يطبخ بزاف باش الحبة تاعك تاع المملحه ما تتشفطلكش. المهم درت الحبات تاوعي يطيبوا كما راكي تشوفي فيهم، هما راهم يطيبوا بالخف. ديري حسابك بالخف وقلبي، على خاطر اذا خليتيهم راهم يتفحموا لك بالخف. والطياب تاع المملحه تاعنا تبقى الاختيار ليك، تبغيها dorée، تبغيها bien dorée، وعلى حساب نتيا ما بغيتي وعلى حساب نتيا وكيفية تاع الطياب تاعك. انا المهم قلت لك ما تكونيش دايرة الزيت حامي بزاف باش ما تشرفطلكش. هنايا ça y est راني وجدت المملحه تاعنا. هنا رافقتها هنايا بالشوربه vermicelle، ودرت لها تاني درت طوماطيس سلاطه بالجويه اللي هو فلفل الحار بالبيض بالزيتون. شنقول لكم، كي نشوفها نعاود تاني نتشهاها. هنايا كيما قلت لك هذا هو حشايه راني رافقتها هكا باش ما تكون عندك فكرة. وهنا شوفي المملحه تاعنا كي جات، تجي شابه، تجي روعه. هنا راني ما درتلهاش انا fromage râpé داخل على خاطر كانت مفرمجه غاية. كما تقدري تزيدي فيها اضافات كما زيتون haché، fromage râpé، كما تقدري ديري فيها المعدنوس، ديري فيها انتيا حره. جربيها ما تندمش وتجي خفيفة روعه. ما تنسينيش في الاشتراك و j'aime الفيديو. مرحبا بك معايا في مطبخ ام يحيى، والسلام.